مشاهير عندهم مواهب غير ال social media. شيرين بيوتي عندها موهبة الرسم، دايماً الرسمات تبعها بيكون فيها معنى ورسالة مؤثرة، مو بس رسم عادي، بتحس كل لوحة بتحكي قصة وبتعبر عن شي جواها. بيسان إسماعيل عندها موهبة الغناء من وهي صغيرة، وكان حلمها تصير مغنية، وأول ما إجت الفرصة تركت ال social media وفاتت بعالم الغناء وبلشت تحقق حلمها خطوة خطوة. سارة الورع عندها موهبة الطبخ، دايماً بتعمل وصفات وبتشاركها مع المتابعين، ولو ما كانت على ال social media أكيد كانت رح تكون طباخة كبيرة أو حتى تفتح مطعم خاص فيها. شمس الفارس عندها صوت حلو كتير وإحساسها بالغناء قوي، لما تغني بتحسها عايشة بكل كلمة وصوتها بيوصل المشاعر بطريقة صادقة. نارين بيوتي عندها موهبة التمثيل من صغرها، وهي بتمثل مقاطع مع أخواتها، وكتير كان واضح إنها بتحب هالمجال. وبرمضان مثلت بمسلسل وكانت ضيفة شرف، وكل اللي شافوا الدور عجبهم تمثيلها وقالوا عندها حضور قوي قدام الكاميرا. انتو شو الموهبة تبعكم؟